كندير ديسكيت، كنحاول نصورهم بطريقه زوينه، وكنخدم معايا ممثلين كيعاونوني، ممثلين صحابي اللي هما ممثلين الاكفاء. ودابا اسمح لي، شو دابا انت قبيله في الاول البرنامج قلتي هادو قهرونا تعاونوا معانا، تعاونوا معانا، دابا شو قلتي لي؟ كنجيب الممثلين يتعاونوا معايا. حيت عارفين انا ماشي مشكاره، عارفين انا صاحبهم بحالهم بحالي بحالهم. تعاونوا كاملين. كنتعاونوا، ملي كتنجح، ملي بدات كتنجح المساله ولينا كنستافدوا كاملين. كيدخل، كاين شي مدخول، كيدخل شويه، كاين واحد شي شويه ديال المدخول، ولكن ملي كتدخل كتفرق، حيت ماشي شي مدخول كبير اللي كيجي من. المهم شوف، دابا انا نشرح لك واحد النقطه زوينه غنقولها لك. هاد الناس اللي بداو معايا، عندك انا رشيد بن شكاره اللي درنا هاد القناه الفنانه. دوماج ما سميتوش بن شكاره، دوماج. وما عنديش شكاره، زقله شويه، شكاره شويه مشرقه. فهمتيني؟ رشيد بن شكاره بدا معنا في الفيديوهات، بداو معنا في هذا، بدا معنا محمد مهيول الفنان المقتدر، ابراهيم خاي، سيجان بن شقرون اللي كتلعب معايا شهرزاد، فنانه مراكشي من مراكش، رشيده السعودي، أمينة بوسيف، سعاد الوزاني، زكريا تمازو، واحد برادي، واحد مجموعة زعما. الإنتاج هذا شريف. شنو نقول لك؟ راه حتى راه كنتجمعوا، راه واحد الفيديو راه جمعت فيه هادو ومسيح اللي في مراكش هو صاحبه وخميس ولد حديد دام، وكنا مشينا تنصويره النواحي ديال الشلوح، وصورنا تمايا واحد الحلقة كبيرة سميتها ديال الرمى. من بعد ولينا دابا شي شويه احنا ما كنقلبوش 100% على المدخول. شنو هو الربح اللي ربحت بزاف هاد اليوتيوب وهاد القناه؟ لقيت ذاتي بعد ما واحد لقيتها شي ممثلين في المغرب بداو كيتنساو، حيت كاين شويه ديال التهميش، شويه ديال كاين شويه ديال باك صاحبي، راك عارف انت. لقيت ذاتي في القناة تاعي تاع اليوتيوب كنخدم، كندير داكشي اللي قال لي راسي انا وصحابي وغادي مزيان. دوك ولادك هما اللي يعتقوك نقدروا نقولوا في الكونفينمون. هما اللي كانوا كاع شادين ليا لاشين، هما اللي كانوا شادين. ودابا شكون اللي شاد لاشين؟ من بعد يكملوا هما دابا الدواء في قرايتهم، والاخرى تاهي البنيه تاهي في خدمتها. انت ملي بان لك بان بداو كيدخلوا عندك هو كيصوت ميساج زوينين صافا، عرف لي بنفسك. حيدت لي داكشي، سير ديو قرايتكم، حيدت لي داكشي. شوف انا كنفهمك، عجبتيني. دخلنا المعقول. مشيت دابا القناه شادينها ناس اللي خدامين حنا اونصومبل كاملين، راه غادا مزيان.